السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا مذاق الحرمان ويا ال part 37. حسام ها هسه ما راح تحكي شي. خيال ظل ساكت وعيونه عليه ما تتحسف على الحب اللي حبيته لهيك انسان اناني مثل اسد. ليث يعني افهم من كلامك ما حد بيكم عنده اعتراض. اسد اي انا عندي اعتراض عمي، بس انا اريد اطلب ايد خيال من حضرتك، والصور ماكو واحد الا الحق بيها مني. خيال من الصدمة وقعت الصينية من ايدي عدل على رجلي، شاقت روحي وعطت من قلبي قبل. قاموني يركضون وقعدوني على الغنفه. ليث والله بنتي شجاج. حسام ليش تبكي؟ شنو مدي رجلك خلي اشوفها. فداء خيال مو نحكي وياك، ايش بيك يا معودة؟ طه هاي ايش بيها؟ ليش ما قاعد تحكي؟ طه ما تشوفون الصينية وقعت على رجلها، ايش بيها يعني؟ خيال يحجون وانا الكلمة ما تقبل تطلع من حلقي. اكتفيت بالبكي لحد ما بابا سألني. ليث قاعد توجعك؟ احكي بابا كافي تبكين خليني نفتهم. خيال هزيت راسي ودموعي تجري، ما اعرف شلون وقعت مني بدون ما قصد، اسفة بابا. ليث هسه وقت اعتذارك. حكاها وقعد يم رجلي، لزمها بيدي. فدا بابا جيبها مرهم ادهنها لها حتى اذا ما صار زين اخذها للدكتور. خيال باوعت الاسف عيونه علي بدون ما يحكي، حط بابا المرهم على رجلي وظلوا يمي ينتظرون مفعوله. شوية حسيت نفسي ارتاحت وخف الوجع. ليث ها حبيبتي بعدك موجوعه؟ خيال لا بابا هواية احسن. زينب متأكدة يما إذا تأذين قولي ناخذك للدكتور. خيال لا والله ماما خف وحتى يمكن اختفى. حسام اضحك سويتي بينه يا معودة تنتبهين. خيال ما ادري شلون وقعت والله مو قصدي، فداء فدوى لك خويا. خيال شفت امي قاعدة تنظف بالقاع، عوفيها يا ماما هسه شوية بس اصير زينة اقومن. لما الهوسة سويتها ابتسمت لي بدون ما تجاوب، باوعت عليها قعدوا ورجع موضوعي انفتح مرة ثانية. ليث اي اسر ذكرني قلت اسر اريد خيال عمي. ليث وش عجب حكيت هسه؟ يعني شوية بعده وكان خطبة الغيرك وانت ساكت. اسر المهم حكيت بالاخير. ليث باوع على صفح ورجع باوع عليهم، ايش قلت ابويا؟ طه بالنسبة لي اكيد اقبل بدون نقاش، ليش؟ وين نلقى احسن من اسر؟ طه صح كلامك، طه ابن عمنا اولى باختنا من الغريب. ليث ها فدا اذا خيال موافقة فاكيد انا اوافق على اخوي ابن عمي. حسام زين ما ظلت غير بعد غير موافقة خوخة نريد نسمعها. ليث يلا ابويا سمعينا رأيك ليش ساكتة؟ خيال باوعت على اسر وقلت ما ادري بابا خليني افكر. قبل رفع راسه خزرني، ابتسمت داخلي. لا شي تريد اوافق عليك بسرعة، لازم اشلع قلبك مثل ما شلعت قلب استاذ اسر. طه خيال صدق تحجين؟ اسر عوفة طه من حقها تفكر وحقها ترفض وهم يلوق لها هالشي. خيال اي طبعا. اسر وانا ايش قلت لها؟ خيال وانا هم ما حكيت شي. اسر كافي لا تعاندين. خيال رفعت عيني واشوفهم صافنين علينا، ايش قد عيب ننساهم والتهينا بالمشاكل كالعادة. اخ منك اسر تهد اكبر جبل بعنادك الماكو منه. عمي حسام عمي عوفها من حقها تفكر واحنا هم مستعدين ننتظرها قد ما تريد، ليش كم خوخة عندنا؟ خيال ابتسم للكلام حسام. باوعت الاسر ضايج، اي ضوج هو انا رايتك تموت من قهرك وضو وقتك ضوقتنا بهالسنتين الفاتن. حسام اي عمي خلي نسد موضوع مازن ونحكي بموضوعي. ليث خير وليدي. حسام صار الوقت حتى اطلب ايد عسل منكم، وهاي جيتك انا واخوي مخصوص على مود هذا الموضوع. ليث انت تقبع تاخذ وليدي. اسر كحل قبل باوع على بابا وضحك. ليث لا تقارن حسام بيك وبراس اليابس. اسر حتى هنا تفرقة مع الأسف عليكم. ليث تدري بيا ما فرق بيناتكم كلكم ولدي ومعزتكم وحدة، شاهد الله علي، بس مع ذلك حسام غير الكل. طه لا أبد ما تفرق وأضحك. حسام أضحك كافي ولكم مو تهيتوني وين كنت احكي، تيهتوني وين كنت احكي. ليث قلت لك وليدي قبع اخذ. حسام لا عمي ماكو هالحكي، انت اللي تقبع وانا الاخذ من بيتكم من بيتك هم. ليث شلون يعني؟ حسام يعني عسل لازم ترجع للبيت واجي انا وعمامي نطلبها منك قدام كل العالم وحسب الاصول. طاهر والنعم منك حسام. ليث يعني تريد شنو تريد تسويها مشية؟ حسام ايه صح احنا مو غربة بس هذا الشيء ضروري حتى نفهم الاقارب والناس كلها بهذا الزواج، فدا اقول علني. وبعدين؟ حسام اضحك شنو بعدين؟ اكيد خطوبة وترتيبات زواج وراها العرس. فدا يعني راح تسوي زفة. حسام ليش لعد ما اسوي؟ ايش ناقصنا حتى نتزوج سكات تاوي انا واختك؟ ليث اسر شنو رايك بكلام اخوك؟ اسر براحته عمي حياته هو حر بيها. خيال فتحت حلقي عليه. شنو هالهدوء النزل عليك فجأة؟ راح تخبلني أسر، أكيد وراك شي مو خالي، أبد مو خالي. ليث أمك وافقت؟ حسام إي وافقت، وعسل هم حجت وياها ووافقت. ليث خلص لعد بالخير عليكم. حسام خوش لعد راح أجيبها لكم اليوم حتى باكر نسوي المشية. ليث براحتك ابني. فداء زين، بما أنكم متجمعين حاب أبلغكم بشي مهم. ليث خير إن شاء الله، شكو من جديد؟ فداء خير يابه، نهاية هالأسبوع زواجي، كافي بعد هواية تأخرنا. أسري والله حمضتوا على المعدة مو بس تأخرتوا. فداء أضحك خلف الله عليك. ليث ليش لا، هاي إخوانها قاعدين، إذا ما عندهم مانع أحجز لك قاعة على الخميس. حسام لا عمي طبعا ما عندنا مانع، ألف مبروك ربي يسعدهم إن شاء الله. فداء مبروك لك نسيب. زينب هسه استحقت الهلولة بعد كل هالأخبار الحلوة كل الوش. ليث اضحك ضمي هالعرس صوتك لا يروح. زينب ضمه خير من الله لا تشيل هم. حسام يلا نرفع الزحمة. ليث وين رايح؟ للمكتب. حسام اي عمي. ليث انتظرني لعد ابدل حتى نطلع سوا. حسامي تدلل. ليث راح بابا غير ملابسه وطلع ويا حسام واخواني. اخر شي ضلوا بس اسوي فداء بالصالة، عفتهم وقمت للحمام غسلت ورجعت لقيتهم رايحين. درت وجهي دا اصعد غرفتي كان يصير اسوي قبالي، من هبطة اجيت اوقع لورا. اسر ايش بيج قابل شتفتي؟ شفتي جني قدامك؟ خيال لابس عبالي رحت ما ادري بيك هنا. تقرب مني ورجع لي ورا خايفة. هاي ايش بيك اسر تسوي؟ اسر بسيطة خيال شي يصير خير. خيال شنو قصدك؟ اسر تعرفين شخصك. حكاها وطلع خلاني اصفن ويا روحي مثل الثولة. فيض كنت قاعدة بالصالة ويا عسل وبيبي، سمعت الجرس صدق، اخذت حجابي وطلعت اشوف منو. فتحت الباب صار قبالي فداء. فداء شلونه حبيبي الحلو؟ فيض هلو فداء تفضل. فداء لا ما اريد اطبن مستعجل بس خليني احكي وياك على السريع قبل لا اروح. فيض بالباب. فداء تعالي نقعد على المرجوحة. فيض طب وسديت الباب وراه، درت وجهي لقيته يباوع لي بابتسامة ايش بيك اكو شي؟ فداء لا هيك سلامتك. فيض تمشيت وقعدت يمه، كان يسحبني لحضنه حيل. فداء ليش ما جاوبتيني البارحة؟ تدرين بالقوة يلا نمت لان ما سمعتيني صوتك ولا طزلتي بيه. فيض مثل ما كنت تسوي ويا ميس يعني. فداء ما فهمت. فيض يعني ما تنام الا تسمع صوتها وعيونك ما تغمض اذا ما قالت احبك اكثر من مرة، مو هيك الحكي لو انا غلطانة. فداء لا تخليني اسبها هي وعشيرتها. كذا فيض انسي وحاولي اطلعيها من بالك حتى نعيش مرتاحين. فيض شلون اطلعها من بالي وهي كل شوية قامزة بوجهي ابد ما انسى منظرها، هي لازمة ايدك هاي وشلتها من حضني، كانت لازمتها واقف وانت واقف تتفرج، ما سحبتها الا من شفتني قدامك. فداء والله ما كنت منتبهة او بالاصح دايخ من تصرفاتها، مو ببالي هالشي. فيض انا تعبت فداء واذا انا استمر راح اتعبك وياي. فداء شنو يعني؟ فيض يعني خلينا ننفصل كل واحد يروح بطريقة. فداء قام بعصبية ايش تلغين انتي؟ شنو كيف السالفة حتى ترديني اعوفك؟ فيض هيك احسن صدقني. خيال وافقت على مازن وهالشي راح ينطي الميس فرصة تقرب منك اكثر ما هي قريبة حاليا. فدا اول شي ميس مو غريبة مني وهي بعيدة بين بعد السماء عن الارض، ويعني لو تحاول منه الالف سنة ما تقدر توصلني. ثاني شي خيال ما راح تتزوج مازن لان اسر خطبها. فيض شنو خطبها؟ فدا مثل ما سمعتي. فيض قول والله اسر خطب خيال. فداء مع الأسف عليك اجيت فرحان حتى أصالحك وأبشرك بخبر زواجنا نهاية هذا الأسبوع، تعالي تصدميني بقرارك الأناني. انتي ما تحبيني فيض، ما تحبيني ولا راح تحبيني ولا ما نظرتي هالكلام بقلب بارد حتى ترتاحين وتخلصين من شكك. حكاها ودا وجهه دا يروح لزمت ايده قبل. فيض اوقف. فداء وخي فيض خلينا نروح. فيض والله ما تروح بس اسمعني. فداء احكي بسرعة. فيض انا احبك والله العظيم احبك درجة جنون، ما قاعد ارتاح وميس يمك، احس بيها مستعدة تسوي اي شي حتى تاخذك مني. فداء وانتي قلتي ليش اتبعها اتعبها حتى اقدم لها فداء على طبق من ذهب وانسحب من حياته واعوفها الها مو صح؟ فيض احسن ما تعوفني على موتها وتصدمني ساعتها. فداء ليش بابا انتي مخولة لو مريضة بس فهميني، انا ما اعوفك تعرفين شنو ما اعوفك لو لا، شلون اعوفك وانا احبك وكل هذا الحب، بس مع الاسف ما قاعد تستوعبين هالشي حضرتك ولا تحاولين تفهميني. فيض بوعت عليه وبكيت قبل حضني. فداء لا تبكين حياتي والله ميس ما تعنيني ولا حتى شايفها من قاع، ها انتي حبيبتي وقلبي وعمري كله، انتي مغيتي وام جهالي وان شاء الله اما هي فتغاني بيلك ولو ذرة. فيض يعني ما تعوفني بعدين. فداء فيض ما راح امده راح امدن ايدي عليج وانتي السبب. فيض اضحك، وهاي شبيك قاعد اتشاقى وياك. فداء واخيرا طلع سنج وضحكتي. فيض احبك فداء. فداء وانا اموت عليج يا روح فداء انتي. فيض يعني صدق راح نتزوج نهاية هالاسبوع. بس حكاها سحبني من خاصرتي الجسمي. فداء اي مو كافي لو تقولين شو تقولين؟ فيض اضحك، اي كافي. فداء لا تضحكين احسن. فيض ليش؟ فداء لان راح اطلع ضيم عمري بيج. فداء فيض يما خوفتني. فداء لازم تخافين، لا عبالك افوت لك سويتي بيه، ولا والله لا اخذ مربع من بين عيونك. فيض بطلت ما اريد اتزوج احسن. فداء مو كيفش، لو اعرف اخذك غصب حتى اسويها تعب. تعبت كافي ما طلعت خطوبة وحب، لو باقي اعزب اشرفني. فيض طوقت رقبته بيدي وهمست بينطيك قلبك تعيش بدوني. فداء لا والله لو ليش كذب. موالي مبتسم شوية تقرب مني باس شفتي قبل دفعته. فيض يا معود احنا بالحديقة والدنيا نهار جاك. فداء مشتاق ليش اسوي؟ فيض وانا هم مشتاقت لك بس اصبر ما ظل شي. فداء ايش عندنا غير الصبر. سحب ايدي وقمني وقال لازم صار لازم اروح عن اخوي دا ينتظرني برا. فيض شو وقت ترجع؟ فداء ما اعرف يجوز بالعشرة يجوز اكثر. فيض خابرني لعد من ترجع حتى نحكي بالتفاصيل. فداء اهم شي التفاصيل وغمز لي. فيض عزم بعد يعني ما قصدت هالشي شقد ما نحرف. فداء اضحك ولا انا قصدت ليش تفكرين وصل حياتي. فيض لين غمزتك وسخة وضربت على صدره. فداء تعالي بس شوي وسحبني الخلفي. مشتاق لي لا تدفعيني وتتفاعلين وياي. وبنفس الوقت حتى تعدل بوسة سلامة. غضب علي وباسني بلفة وحاولت اقاومه بس ما قدرت الا ما اتفاعل وياه بالاخير لحد ما انسحب مني وراح بدون ما يحكي. دخلت فرحانة وضحكتي شاقة حالي قبل ماما باوعت لي. حاولت اتدارك الموقف بسرعة. فيض ابشركم بشارة الا بشدة وئام خير ان شاء الله. فيض اسر خطب خوخة. وئام قولي والله. فيض والله. وئام كل اللوش وش صدق تحكي لو ناصبة علينا مثل عادتك. فيض وداعتك وداعت بيبي الحلوة. حضنتها صدق احكي اسر خطب خوخة واخيرا مو بس هيك. فداء قال زواجنا نهاية الاسبوع. الحجي اهو شنو الاخبار الحلوة؟ فيض لين انتي حلوة بيبي. عسل فرحت كلش لين عرفت اسر خطب خيال واخيرا حس بيها وريحنا من برودة وعناده. اللي كنت قاعدة بغرفة فيض اقرا قرآن. دق الباب ودخل حسام. صدقت ولفيت السجادة وكم قمت له. حسام تقبل الله. عسل منا ومنكم. حسام يلا فوتي جهزي نفسك بسرعة. عسل ليش وين نروح؟ حسام اوديش لأهلك غير. يمكن قلبي راح يوقف ساعته. اباوع على حسام مبتسم بوجهه يراقب ردة فعلي. ما شفت نفسي ولا انا بالقاع ابكي بحرقة. حسام هاي ليش تبكين؟ عسل. عسل صدق راح توديني لأهلي. حسام. حسام يعني افتهم من كلامك هاي دموع فرح مو زعل. عسل طبعا فرح. امسح بدموعي واقول ما مصدقة راح اروح انا لاهلي واشوف بابا بعيوني. حسام يلا قومي تحضري حتى اوديك تصدقين. عسل ما عندي شي بس اطلع حتى البس حجابي. حسام ما راح تاخذين ملابسك لهنا مو ما عندك بيت اهلك شي تلبسين. عسل لا عندي بقيت هناك كم قطعة بوقتها. حسام يلا قومي العد. عسل اوقف لحظة انت حكيت ويا بابا لو راح تودينا من كيفك؟ طب حسام طبعا حكيت وياه وطلبتك منه باكر ان شاء الله راح تكونين مشيتنا وخلال هالاسبوع نعقد. عسل شكرا حسام لو شقد ما اشكرك ابقى عاجزة عن التعبير. كان يسكتني بسرعة. حسام اش كلش اضوج لما تشكرين لذاك ترجاش لا تعيديها بعد. عسل ماشي ما اعيدها بس لا تضوج. حسام يلا انتظرك بالصالة لا تتأخرين. عسل شو اتأخر اصلا مو لو بيدي اطيرا واروح لهم. حسام نستعجل عاد حتى نطير سوي. عسل اضحك ماشي بس طلع من يمي. نزعت الشادر ولبست حجابي على السريع. باوعت الغرفة كان اكو سجل على الميز شلته وكتبت رسالة لمرة عمي. شكرا باجي استقبلتيني ببيتك كل هالايام راحت واعتذر اذا سلبتك ازعاج او ضوجتك بدون قصد بس الله يشهد علي كنت ولا زلت احبك مثل حب الماما لان ما انسى انتي ربيتيني وكنتي تخافين علي مثل خوفك على فيض واكثر وما اقدر انكر افضالك علي واعرف كل الزين انتي مجروحة مني هواية ومقهورة لان عفتكم وفضلت غير شخص على حسام بس غلطت وهاي غلطتي راح اظل ادفع ثمنها عمر كامل. سامحيني اترجاك على الاقل انطيني فرصة اعتذر منك عسى ولعل تسامحيني بيوم من الايام وترجع علاقتنا مثل قبل علاقة ام وبتها مو بنت حمه بمرت عمها. احبك ماج. طبقت السجل على الورقة وخليت القلم علي حتى تشوفه فيض وتسلمه لأمها. طلعت لقيت حسام قاعد بالصالة سلمت على الكل وطلعنا سوا البيت أهلي. حسام تردين بالسيارة لو عادي نتمشى؟ عسل لا نتمشى، هو الطريق خطوتين. عسام لعد امشي. مشينا واحنا ساكتين شوية وقال راح نشتاقلج، تعودنا على وجودج بيناتنا. عسل وانا هم راح اشتاقلكم والله. حسام يلا راح ادق الباب واروحن، ديري بالك على نفسك. عسل ليش؟ طبعا في اخاف وحدي. حسام اضحك مو وحدك كلهم وياك. عسل خايفة واواجه بابا. حسام انتظري فد لحظة. عسل ايش راح تسوي؟ حسام اخابر ايش فداه؟ ها فدا شلونك؟ فدا الحبيب رحمة الله. حسام انت بالبيت؟ فدا هي استوني رجعت. حسام تعالي انا بالباب. فدا تدلى جايك. حسام انا رايح. يجي فدا اوصيك عليه بعد ايش تردين؟ عسل شكرا. قبل باوع لي صفح اضحك العفو نسيت ما تحب كلمة شكرا. حسام اي عافية صيبي حبابة. سمعت الباب انفتح للوجهي وغمضت بين مصدقة وبين ما مصدقة. صار حس فداء باذني، حس فداء باذني. كنت بالجهة الثانية من الباب لذلك ما انتبه إلي. فداء تعال تفضل. ليش واقف؟ حسام لا اروحن بس جبت لكم امانة عندي. عسل قبل طلع يباوع بس شافني قدام سحبني البيت وحطني حيل. فداء واخيرا رجعتينا. عسل اي اخيرا. فداء مسحي دموعك ما اريد اشوفهم بعد. عسل هاي دموع فرح. فداء وان كان ما اريد تبكي من اليوم لان اي سبب قال كان وعديني. عسل عسل اذا ابقى يمكم مستحيل ابكي. حسام محم خلوني احكي شوية. فداء اضحك هاي انت بعدك واقف عبالي بعد. حسام لا شلون اروح قبل لا اوصيك عليها. فداء ما يحتاج توصيني. حسام بس على مود عمي. فداء اعرف شو راح تقول ما يحتاج تكمل. حسام زين لعد رايح. دا وجهه وجع اقول العسل جبتي علاجك لو لا؟ عسل لا والله نسيته. حسام باكر الصبح قبل لا اروح للدوام اجيبه الك. عسل شكرا. لا مو شكرا ميرسي. حسام ميرسي رحم والديك رحم الله وبركاته. واضحك. فداء اضحك تخبلتوا. حسام يلا مع السلامة واضحك. فداء الله وياك. دخلنا البيت كانت ماما بالمطبخ بس شافتني اجت تركض وبدت تحضن بي وتبكي وانا ابكي وياها لحد ما اجت خيال وعلى صوتنا. خيال نحوله واخيرا رجعتي. عسل اشتاقيت لكم والله. خيال لك يومية تشوفيني لحقتي تشتاقين. عسل لا اشتاقيت لكم بهذا البيت. زينب البيت كله اللي بيه مشتاق لك بنتي. عسل حياتي وماما بست راسها باوعت الصالة وين بابا شنو بعد ما رجع. زينب لا موجود بالغرفة. فداء تعال روح له بسرعة. عسل لزمت ايد فداء ورحنا لغرفة بابا. دقيت الباب صاح تفضل. دخلنا لقينا قاعد على الميز يم الميز اوراق قدامه ما رفع راسه حتى يشوفنا. فداء يابه. ليث هاوليد يقول. فداء ممكن تباوع شوية. ليث ذب الأوراق ورفع راسه نعم حبيبي. قبل سكت أول ما شافني قدامه وقام على حيله. ركضت الحضنة أبكي. عسل آسفة بابا آسفة على كل شي سويته بيكم أتمنى تسامحني لأن تعبت صدقني كلش تعبت بغيابك والله ما أطيق أنا أعيش بدونكم. عقابي كان أقصى من ذنبي لو ذابحيني بيومها ولا ما تخلين عني تحديدا حضرتك. حسيت على حط على ظهري لو أنا متت ومتشهق حيل درجة النفس ما يطب لصدري. بعد لحد ما رفع راسه وما مسح دموعي بيده. ليث كافي تبكين قلبك راح يوقف. عسل شلت ايدي مسحت على وجهه تروح فدوة. عسل قلبها كل شي بيها الدمعة واحدة من دموعك الحلوة هاي. كان يبكي بس ما حاس على نفسه. بس حكيت هالشي دار وجهه عني يمسح بعيونه. ما تحملت منظره ولا تحملت الوجع السببته إلي وبدون ما أحسن على روحي دنقت على رجلي بستها قبل قومني. ليث ذا تسوين بابا؟ عسل شنو قلت؟ عيد الله يخليك قلت بابا لو أنا متوهمة. ليث ابتسم بوجهي وجابني الحضنة. تبقين بنتي رغم كل شي سويتي وأبقى أبوش حتى لو قسيت عليك. بكي لحد ما تعب قلبي. باوعت عليه يمكن صار لي أكثر من ربع ساعة حاضنتنا وما حاسة على روحي. عسل تعبتك وأنت واقف. ليث شلون صرتي؟ عسل ما طول انت قبالي فأنا بألف خير. ليث دموعك دومك بنتي يلا روحي ارتاحي وخليني أكمل شغلي. طلعت من يمه أمسح بدموعي. باوعت الصالة أم الخيال واقفات قبال الباب ويبكن على منظرنا. ركضت حضنتهن وقمت أبكي وياهن على الواهس. شوية وصعدت ويا خيال لغرفتي. أول ما فتحت الباب غمضت عيوني وبكيت. ما مصدقة واقفة قبال غرفتي ولا كنت أستوعب. رجعت الهوا وراح أنام بيها من بعد غياب سنتين كاملات. خيال يلا نحوله ما تطبين. عسل خاف قاعد أحلم. خيال قرصتها حيل جاي تضحك ودموعها بعينها. هذا حلم لو حقيقة بشريني. عسل بعدش خبيثة خرب يومج. خيال دبي مع عبده دفعتها حيل. عسل باوعت دايما دامي. مر شريط الذكريات العشتها بين حيطان هاي الغرفة قبال عيني. شكد ضحكت وهنا، وشكد بجيت، وشكد لعبت، وشكد درست، وشكد تشاقيت. أحلى أيام عمري خلصتها بهذا المكان، وأتعس أيام عمري عشتها من بعد طلعت من هالمكان. خيال، ها عسل عسل، وين صافنة؟ عسل، ذكرت. كانت قاطعني بسمعة. خيال، لا تتذكرين أحسن، احنا بنات اليوم والفات مات، انسي عسل، لا تعيشين حتى تعيشين مرتاحة. عسل، يا ريت أقدر أنسى. خيال، راح تنسي ما دام حسام وياك ولا تخليه ما تخلى عنك، متأكدة راح تنسي. عسل، بالمناسبة نسيت أباركلك على ذوبان الجليد وانهيار الجبل. خيال، أضحك، أسأل قصدك؟ عسل، هيك اكو خير براس اليابس. خيال، شفتي بالله والقمر لحد الآن ما مستوعب الصار، تصدقين لو لا؟ عسل، حتى أنا ما مستوعبة، يمكن راح تقوم القيامة وإحنا ما حاسين. خيال، لا دخيلك، بس خليني أتزوج أبو علي، خليه تقوم عادي. عسل، أضحك، واصلة مرحلة كلش. خيال، كلش، والفضل ابن عمك طبعا. بقيت بيومها سهرانة للفجر أنا وخيال. ثاني يوم قعدت بنشاط ولا عبالك كنت سهرانة. غسلت وجهي ونزلت، لقيتهم بالمطبخ يتركون. عسل، صباح الخير، وبست بابا. ليل، صباح النور بنتي. زينب، شنو هالبوسة؟ بس لبوش، مع الأسف عليك. عسل، أضحك، جاية تسوي تستعجلين. بست ماما وفداء وقعدت أتريق وياهم. شوية وسمعت الجرس، عرفت حسام اجا. راد فداء يقوم ما خليته. عسل، هذا حسام جايب لي الدواء، أنا أفتح. طلعت باب فتحته وابتسم من شفته أقبال الصبح. صباح حسام، صباح الابتسامة والنشاط. عسل، أضحك، تعال طب. حسام، لا أروح بس هاك الدواء. عسل، تعال نتريق على الواهس لو تريقت. حسام، لا ما تريقت. عسل، لا طب الخاطري. حسام، وأنا أقدر أقول لك لا؟ أخذت الدواء منه ودخلته ودخلنا للمطبخ. سلم على أهلي وصبيت له شاي وقعد يتريق ويانا. وراها طلعوا للشغل، بقينا نشتغل بالبيت على مود المشي. للعصر خبص البيت بالزلم. أخذت فيض ورحت للمطبخ على مود نجهز الثانية. باوعت عليها، تذكرت رسالة. عسل، فيض رسالة شفتيها؟ فيض، يحب شفتها وانطيتها لماما. عسل، وش قالت؟ فيض، قرأتها وسكتت. عسل، يلا عاد قرأتها ولا شقتها؟ فيض، لا ما شقتها، حتى راقبتها شلون ضمتها بالغرفة. فرحت كلش من كلام فيض. يا ربي معقولة جاني الفرج وبدت الأمور تتحسن لو هذا كله حلم؟ على ساعة أصحى من متحسفة على أوقاته. فيض، هذا موبايل فداء ليلك. عسلي، يمكن. فيض، شلته من على الثلاجة، شفت النعال سكوتين تتصل مغير اسمها. قبل فتحت الخط. ميس، ها فداء شلونك؟ فيض، خير ايش فايدة؟ ميس، منو انتي؟ فيض، تعرفيني لو تغشمين نفسك؟ ميس، اريد فداء اذا ما ممكن تحولي له الموبايل. فيض، ما يريد يحكي وياش يا اختي، شنو هاللزقة؟ ميس، عمري اسمعي مني حتى لا تصدمي بالاخبر. بالاخير انا احب فداء وفداء يموت علي، يعني كلها مسألة وقت بس يشبع منك ويمل يرجع لي ويعوفك. فيض، اضحك، ضحكتيني والله. زين ممكن تقولي لي اذا هيك يحبك ليش عافك وخطبني؟ ميس، لين جرحتيه، لين جرحته وحب يعاقبني بهالطريقة، بس مستحيل ينساني لوش ما يتحول، لذلك مرجعه الي بالاخير. فيض، عايشين ونشوف ان شاء الله. سديت بوجهها الضايجة. عسل، ايش بيها هاي؟ فيض، تتحداني بخوج. عسل، ختولي لا تهتمين، تلقيها ميتة قهر لين عافها. فيض، عادي تعودت. دخل فداء اثناء الكلام، شاف موبايل بيدي. فداء، شنو احد خابرني؟ فيض، ينعال الحمام مالتك. فداء، اضحك، وجاوبتيها؟ فيض، ايه، ولا تسألني ايش قالت، كلام النسوان فارغ ما يحتاج سمعه. فداء تغضب مني وحضني، خو ما ضوجتك بالحكي؟ فيض، لا حياتي مستحيل اضوج وانت الي. فداء، وراح اظل الك طول العمر. عسل، اضحك، يا معودة زين تنتظر واخذ لهم التقديم مو وقت امامكم. فداء، اضحك، نسيت والله. عسل، خلصت المشي وصارت الليل. كنت قاعدة بالصالة اقلب بالتلفزيون. اجت خيال سحبت الريموت مني. عسل، هاي ليش ولج؟ خيال، عوفي التلفزيون واسمعيني. عسل، قولي خير. خيال، اوافق على اسر لو لا شو تقولين؟ عسل، اضحك. خيال، وجع ان شاء الله، على شنو تضحكين؟ ايش قد سفيهة؟ عسل، غير حكيتي نكتة تموت من الضحك، شلون ترديني ما اضحك؟ خيال، عسل كافي تستهزئين، والله مجبورة احكيلك لان ما عندي غير، لو عندي غير فلا كان تنازلت وحكيت وياك. عسل، يابا ايش تحكين اصلا، ما تحتاجين الحكي، روحي والهوا بظهرك. خيال، شنو عن عسل؟ عسل، يعني لا تضحكين على روحك، تريدين توافقين على أسر، على شنو هالكلام الزايد بعد؟ خيال، لا أنا قوية أقدر أعوفه. عسل، أقصن إيدي منه وأشرت على كتفي. لا منه أشرت على كتفي، إذا قدرتي ترفضي. خيال، تتحديني؟ عسل، إذا أنا إي أتحداك، لذلك الصوت. خيال خوش لعد ارضى عناد بيج. عسل خلينا نشوف. عسل قامت من يمي ضايجة، ضحكت عليها ورجعت اباوع التلفزيون لحد ما اجوي بابا وفداء. شفت مندمجة ويا المسلسل، سمعت خيال حجت ويا بابا، قبل درت وجهي. معقولة راح تسويها وترفضه؟ لا ما صدق مستحيل. خيال بابا بس على مود موضوع عسل. انا فكرت زين. ليثي حبيبتي شنو قرارك؟ خيال باوعت العسل وقلت بقلبي تردين تربعيني حول خلي حتى ارفض حب حياتي بسبب تحلمين حياتي. تحلمين. درت وجهي عليهم انا موافقة على عسل بابا. عسل اضحك، عرفت والله مو قدها. فداء اضحك شبيج؟ عسل لا مو هيك ويمك السالفة. عفتهم ورحت لغرفتي، طلعت الدفتر وقعدت ارسم شوية. اجتني خيال سلمته تصنيف لحد ما ضاجت وطلعت لغرفتها. بعد يومين صار وقت العقد، كنت واقفة قبال كنتور خيال محتارة شنو البس. انفتح الباب وطبت بيدها علاقة. خيال هاي شنو صافنة؟ عسل شنو البس ساعديني. خيال ما يحتاج اساعدك، اخذي مني والبسي الف عافية. عسل شنو هذا؟ خيال شوفي وتعرفين. عسل اخذت العلاقة وفتحته، شفته فستان ابيض طويل ونازك بشكل الله. شنو هذا الفستان الحلو من جوابه لي؟ انتي خوخة؟ خيال لا حبي، هذا هدية من فداء وفيض الك بمناسبة العقد. عسل يا روحي فدوى لقلبهم مش قد حلوين. خيال اضحك تستاهلين عمري، يلا انا طالعة استعجلي شوية وما راح يجون باجي وحسام وانتي بعدك مو مخلصة. طلعت سديت الباب وراها بدت الفستان، بدلت وبحت للمراية باوعت روحي كلش حلو. فستان قاعد قالب على جسمي، مشطت شعري وقبضت اللي فوق ولبست شال ونزعت العباية بيدي. صاروا حسام وباجي قدامي هستوهم يطبون بس شافني قبل ابتسم. عسل شلونك باجي؟ ويام هلا. حكتها وراحت الصالة، بقى حسام مكانه. عسل تفضل ليش واقف؟ حسام تغضب مني والابتسامة على وجهه. شلونك فرحانة برجعتك لهنا؟ عسل فوق ما تتصور. حسام بس راح ترجعين لبيتنا قوم الضوجين. عسل لا ما اضوج، المهم بابا صالحني وهذا الشي كافي وزيادة عليهم هم. حسام زين لعد ناوشيني glass ماي وخليني نطلع قبل لا نتأخر. رحت للمطبخ جبت له ماي ورجعت اخذه يشرب وعيونه علي. بقيت اباوع لنفسي اكو شي مو طبيعي، ليش دا يباوع لي هالشكل؟ حسام يلا لبسي عباتك. عسل وبابا ما يجي لو شنو؟ حسام لا يجي طبعا بس من الدوام يروح للحظة قبل لا لين اقرب له منك. ابتسمت لبست العباية، صاح على ماما وباجي وجو. طلعنا الإمام الحسين عليه السلام، لقينا بابا ينتظرنا هناك. دخلنا للغرفة وقعدنا بالداخل ننتظر السيد. شوية وجه بيده السجل، باوعت عليه تذكرت روحي من عقدنا أول مرة شلون كنت ضايجة وخايفة، عكس هسه يمكن لين أعرف بطبيعة زواجنا من حسام ذلك مرتاحة هالشكل. بدأ يعقدنا، حسيت على ماما مدت إيدها على ظهري، حاولت تدفعها حتى لا تسويها بس قبصتني، هم زين ما عطت وانفضحنا. مدت ايدها لجنطتها، فتحت الكيس وجابت ايدي، حطت درهم بحنة وسدتها حيل. ضحكت على سوالفها، يعني سوالف راح ترفع بقت لو تصلح حال ما اعرف والله شنو قصدهم منها. سمعت السيد طلب احكي، رفعت راسي عليها وشفت حسام باوعلي مثل ما انتظرها مني. رجعت انا قلت لها نعم. عسل نعم وانت وكيلي.